Hello guys، ورجعنا ال mission هذا لمنو؟ لنيرو الوحش. وحش نيرو انت. I'm sorry. Well, she ain't dead. Got a pretty smoking body, though. Not that I was barely even noticed. قاعد تتحرش فيها. You should go do your thing. I got this. Yeah. انا خايف على مستقبل هالفقيرة ويا هاي. مو صاحية. What the hell? Whoa. He's too big to leave alone. Better take care of it. Stay alert. Yeah. شغل ما يخلص في ال game صح؟ يلا let's go. يا جماعة خلينا نشتغل. عليهم يا ربع، عليهم عليهم. أعرف كيف بلعب فيها عقب ما لعبنا في، والله الصراحة أنا أعترض وبشدة. Okay، نقطة ضعفه. العود. Look at this asshole prancing around. نعطيه hold. نصير هناك. كيف المفروض اوصل لفوق؟ Okay، الوضع غير. Think I'm turning أيوة. back now? Fat chance. حقه عود. Okay. تعال. والله ولا درابي. اخس. ايوه. Gotta hammer that soft spot. اح. انا اسئله تحت مره ثانيه، اظني بعدهم نفس النظام. خلينا ندور نقاط الضعف ماله. Where do you think you're going? أوه. هاي سفينة مقطوعة نصين، ها؟ نصير ورا. تعال. خلاص حرقنا الشغل عادل. يوم عيد. خل عندك طلع صارينك. تعال شوف فكنا الحين منه. تعال. اح قام يزحلق، حط صابون. تعال. دلعوني بهذا بي الحين. تعال دور العب. اح تعال دور العب في هذا الحين. لكم the bigger they are the harder they fall. كل ما كان اكبر كل ما يطيحون اصعب. حصلناه. You know, I bet you taste like chicken. Oh, you ungrateful son! I'll leave this beast to you. I must press on. تقريب سامان حقه اصلا. كلام مش ربع. Guess it's just you and me. والله مزاجهم فول ترى، ها؟ جي وحوش وهذا وضرابه خلينا نصير الصوب الثاني. اوه في ذراع. انا خسرت كده دراعتين. المفروض اشرد، انا عندي احساس اني لازم اشرد. ايوه المفروض اني اشرد بالضبط، شو قلت لكم؟ بس ما بشرد اكيد. تعال خلينا هذا. انا احس انه شيء جايني ما اعرف. ايوه المكان بيطيح بعد، شوفوا شكله مكان يهتز. عبيله واديله. عود لكن وين صرتوا؟ لا توقف ولا شيء. 4400 هناك كيف 3000 بس. كم بيعطوني؟ Yo, ladies away. Got any questions for her? Better make it fast. نشت العيوز. Hey, wait, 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 wait. We could use that. Pick it up. Not that one. The other one. This one? Next to it. Come on, Nico. This one? Sure. دور سمام خلاص ضيع. S لا S okay شوفوا S هذا S ها في نيرو ها. S اقول لكم من الحين. احس ال mission كان قصير. ما احسه كان طويل. بس لاغراض التدريب ال mission القادم نشوف.